ما شاء الله. بتعمل ايه يا استاذ محمود؟ والله النحل ده لسه مزروع ما شاء الله. جديد. اه. فضروري اي نخل بيجي من اي مزرعه ان شاء الله، حتى لو من براء من المزرعه انا متابع معاها، اه. لان ضروري من تعقيم الحصيله مظبوط. انا طبعا ما عقمتش في وقت الغرس، بس طبعا ادي وقت بنعقم. حتى ده برحي اللي بيتعقم ده ما كده شاء برحي. الله. يعني العيدين ده الانواع كله دي برحي، كده ده كلها مزروع بقاله ايه؟ سنه، وده سيو مزروع بقاله ما شاء الله اسبوع. ما في شاء احجام الله. برضو اكبر من كده زي الاحجام دي كده مثلا. في احجام كان طرح معمر اه. زي اللي هناك دي كده، بيحتبط كده كله بنت جوره ما شاء الله في اثار 80. ما شاء الله. وفي برحي هنا، هو في حوالي 15 نخله برحي مخضرين ما شاء الله. ما شاء ده الله. قدام، ده انا مقلعهم انا يعني ده كده بنفسي. برحي ده اللي هو ده فيه كله كده فصايل ده. برحي. وده سيو بنت جوره ارض. الفرق بين بنت الجوره الارض وبنت الجوره الاصليه، اه. بنت الجوره الاصليه دي اللي احتمال بتاخدها القطعه الاصليه بس من تحت تزرعها كانك شغالة ما كانها تنشفش كده. وبتبقى متعقمه ومتعالجه في المشتل زي كده مثلا. ما شاء الله. تعالى بس. طبعا اللي بعملهم اول باول بعقمهم بكبريت. ما شاء الله. طبعا نجيب الكبريت برضه. هو ده كبريت ومبيد حشري؟ ده الاول بترش مبيد حشري، وبعد كده بتحط كبريت زي النخل اللي معمول ده. ما شاء الله. تمام. وبعد كده بقى النخل يتغطى مظبوط. ان شاء الله اغطيه بنايله اسود ومن فوقيه اه. ما شاء الله. يعني ده كده كبريت؟ آه. وافضل الكيب اللي هو طبعا بعد بتحط النايلو بالنسبه في الشتاء بالذات، اه. لكن في الصيف ما بتحطش نايلو. ما شاء الله. تمام. الكيب اللي هو مثلا زي ده كده، اهي دي نخله هي مش باينه خالص اهو. ايوه لو ايوه. بكيرها منها فيها بجريد عادي. اه. وده البنت الجوره الارض، وده بنت جوره ارض. النخله ما دي شاء زغلول الله. ثابته في المشتل، وعندي برضو سجعي، وعندي حلو من ليبيا. ما شاء الله. ما شاء الله. تمشى كده تشوف. يعني دي كده دي الحلاوة بتاع حلاوه، دي ليبيا؟ دي حلاوه بتاع ليبيا دي ما مش شاء للبيع الله. خالص يعني. دي بعمل حسابي يا عم محمود منها في فصلتين. باذن الله تعالى ان ان شاء شاء الله، ان شاء الله. الله فصيله واحده. وانا العشرة ده بتوعي حطيت لهم كبريت اللي هنا دول. كله كده ما شاء الله متعقم 100% ان اه. شاء الله. ما شاء الله. هنبدا بقى نحط مغذيات زي اندول مثلا ومنشط جذور. ما شاء الله. وبعد ان شاء الله في شهر بالظبط تكون مصبعه 100% ان طب شاء الله. العشر نخلات بتوع دول كده يرموا امتى يا عم محمود؟ ان شاء الله باذن الله الاحجام اللي انت خدتها دي باذن الله ترمي بعد العام الجاي ده، لا اللي من وراه باذن الله، اللي هي الاحجام اللي هي الجامبو اللي هناك دي تطرح بعد عام بالظبط. ما شاء الله. ده اللي انت واخده من النخل اللي هناك ده. يعني اللي ناخدهم اللي هم الاحجام الكبيره، الطوال دول. الاثار اللي هي ال 80 دي. اه. لكن الاثار اللي انا بعقم فيها حاليا آه. دي تطرح بعد 3 سنين. ما شاء لكن الله. ان شاء الله غالبا يعني ان شاء الله برضو لو اهتميت بيها، الكبيره بتحصل الصغيره. هو الفرق بيناتهم ان دي طرحه ومش دي مش طرحه. ما شاء الله. ما شاء بس الله. وما شاء الله احجام بسم الله ما شاء الله، احجام ممتازه، وتقليع رجالتي يا عم بارك الله فيك يا عم محمود، والله يديك الصحة يا رب. في وادي جنة بسم الله ما شاء الله. والاخوه اللي عشاق النخيل اللي عايز مثلا، اللي حابب ياخد رقمي مثلا، رقمي هحطه برضه، هضيفه على الفيديو، على الفيديو ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. ومحمود نخله يعني طبعا لو بحثت طبعا الفيس، طبعا عم محمود. على الفيس هتلاقي محمود نخله العبيدي، وعلى اليوتيوب قناتي على اليوتيوب محمود نخله الفيوم. ان شاء الله. تحياتي لكل عشاق النخيل في كل الوطن العربي. احيي الجميع من مصر، من محافظه الفيوم، مركز ابشواي، تخصص نخيل فقط. وكتير قوي من حبايبي حتى لسه الزبون ده الاستاذ حامد طالب مني شجر، قلت له انا اوديك لاصحابي، عندي اصحابي كتير حصل تخصص حصل شجر. فعلا انا فعلا. بالنسبه للنخل انا شغلي في النخل فقط. صحيح صحيح. الله يديك متابعه الصحة. مزارع بفضل الله.